فظيعه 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 فظيعه. الفراخ المسلوقه دي انا نسيتها خالص من ساعه ما بدات اشوي الفراخ في الفرن بالطريقه دي، قصه تانية خالص. انا ايمان، والنهارده هعمل فرخه مشويه في الفرن بتتبيله الزعتر والثوم. اول حاجه عملت بانيو لذيذ لفرختي، وعملت لها مساج بنص ليمونه. الخطوه دي اختياريه وبعملها عشان الزفاره مش اكتر، مفيش حاجه بتقتل البكتيريا غير الحراره. وبعدين عشان اقسم مده السوا بالنص حرفيا، عملت حاجه اسمها سباتش كوكينج يعني قصيت سلسله الظهر وشلتها في الفريزر، وهعمل بيها شوربه يوم تاني، ونشفتها كويس جدا بالمناديل. وعشان الصدور والوراك يستووا في نفس الوقت، ضغطت على الصدر لحد لما اتكسر تحت ايدي. نيجي بقى لأحلى تتبيلة. حضرت نص كوباية زعتر ونص كوباية زبادي يوناني، وعصرت عليهم ليمونة وبشرت قشرها في التتبيلة. قلبتهم كويس قوي مع بعض في البول، وبدأت أحضر في التوابل بتاعتي. حطيت معلقة صغيرة بودرة جنزبيل، ومعلقة صغيرة فلفل أسود صحيح، ومعلقة صغيرة كزبرة ناشفة، وفرمتهم كويس قوي بإيد الهون. ورحت مزودة 6 فصوص توم متقشرين، وعليهم قرنين فلفل حراق متقطعين حتت صغيرة، وزودت معلقة صغيرة ملح، وقعدت اضرب فيهم بايد الهون لحد لما طريوا معايا ونعموا وعملوا زي معجون. وشوية زيت زيتون. وفي اللحظة دي قررت ان انا هزود نص معلقة ملح كمان، بس نخلي بالنا يا جماعة الملح اذواق. انا ببقى عايزه التتبيله تتغلغل في جميع انحاء الفرخه، فاللي بعمله ان انا بدور على حته كده من ناحيه الصدر، وبقوم مدخله ايدي بالجلوفز، وبحاول ان انا افرق الجلد عن اللحم من غير ما الجلد يتقطع، عشان الجلد هو اللي بيحفظ الجوس كله جوه، وانا عايزاها تبقى جوسي وجميله. وبقلبها وبعمل نفس الكلام من الناحيه التانية اللي هو من ناحيه الرقبه. بقوم واخده شويه من التتبيله بايدي واحطهم تحت الجلد، وبوزعهم بالتساوي على اللحم، بزق كده بايدي لحد لما يتحركوا معايا، وبزود تاني لحد لما التتبيله تخلص معايا. وطبعا ما ننساش الناحيه التانية من الفراخ عشان احنا قصينها، فعادي ان انا ادخل التتبيله في الناحيه التانية واوزعها كويس قوي. طبعا معركة التتبيلة دي ساعات بتبقى نتيجتها ان الجلد بيتقطع، بالذات من الحتة بتاعت اول الصدر، فدي مش مشكلة خالص. اللي بيحصل ان انا اي قطع بيحصل بخيطه، بستخدم خيط وابرة عادية جدا. كل اللي بعمله ان انا بطهرها الاول، والخيط ده هيتشال قبل ما الفرخة تتاكل. حضرت معلقة كبيرة ملح، عليها معلقة صغيرة بيكنج باودر. برش الخليط ده على كل سنتي من جلد الفرخة. طب ليه يا ايمان بتعملي كده؟ الخليط ده بيسحب الرطوبة من جلد الفرخة، فبتبقى النتيجة ان هو لما بيستوي بيبقى كريسبي جدا جدا وطعم قوي. هو بس بيحتاج شوية وقت. فاللي بعمله ان انا بنضف الطبق كويس بالخل، وبحط الطبق من غير ما يتغطى في التلاجة. ايوه، من غير ما يتغطى. تاني يوم يعني بعد حوالي 24 ساعة بالظبط، خرجت الفراخ من التلاجة. نشفت جلد الفرخة تاني بالمناديل عشان اتأكد ان مفيش ولا سنة رطوبة، وجبت معلقة سمنة كبيرة، ودهنت معلقة السمنة دي على الجلد من كل النواحي. وقمت جايبة الفرخة وحطيتها في الفرن. الفرن ده كان متسخن من قبليها على درجة حرارة مئوية 200. بعد تلت ساعة جيت بصيت على الفرخة ولقيت ان الجلد بتاعها بدأ يفقفق، وهو ده المطلوب بالظبط. رحت قلباها علشان تستوي من الناحية التانية. هاي، ممكن تلاقونا على تيك توك وانستجرام وفيسبوك ويوتيوب باسم مطبخ الغربة او ايمان's كيتشن ابرود. وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب. باي باي. يا دوبك تلت ساعة كمان وبصيت عليها ولقيت لونها بقى خرافي. هو ده اللون اللي انا بدور عليه. الفراخ بالذات عشان اتاكد ان هي استوت كويس لازم بقيسها بالترمومتر في الحته التخينه من الصدر. هي بتكون مستويه وامنه للاكل لما بتكون درجه حرارتها 75 درجه مئويه، بس انا بطلعها من الفرن لما توصل 65 درجه مئويه علشان هي بتكمل سوا وهي بتهدى بره الفرن. يلا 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 يا بنتي. يس، حلو جدا. عشان اكمل على الجلد واجيب اخره في الكريسبينس خالص، قمت مشغله عليها الشوايه 5 دقايق كمان. ايه الجمال ده! الفرخه لو مش كده مش عايزه اكلها. الفرخه يبقى شكلها كده. هي دي الفراخ اللي انا نفسي فيها. لما بقول انا عايزه اكل فراخ، هي دي الفراخ اللي انا ببقى عايزه اكلها. الجلد لازم يبقى ذهبي، ولازم يبقى كريسبي، ولازم يبقى طعم يعني
يبقى بنفس حلاوة اللحم نفسه. الجلد ممكن يكون أهم من الفرخة نفسها. اليوم ده أنا كنت واخدة شوية من التتبيلة وحطاهم على خضار، وأهم حاجة إن الخضار ما يستويش مع الفرخة في الصينية. الفرخة تخش لوحدها في الصينية علشان مفيش أي حاجة تبقى مزنقة عليها وتعمل بخار. الفرخة تستوي لوحدها، لازم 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 عشان تبقى كريسبي. لازم بشيل الخيط الأول عشان محدش يبقى بياكل ويلاقي خيط فجأة في بقه. وبس كده بتطلع من الفرن، بترتاح 10 دقايق وتتاكل على طول. انا هاكلها بايدي. حلوه قوي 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 قوي، جوسي بطريقه مفيش جوسي اكتر من كده. عايزه اخد حته فيها التتبيله متركزه. تحفه تحفه تحفه، والتتبيله داخله في كل حته، كل مكان، كل سنتي فيها في التتبيله. فظيعه. الجلد عشق والله. انا اصلا وانا صغيره كنت باكل جلد الفراخ بس، فبهتم بيه جدا. فظيعه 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 فظيعه. الفراخ المسلوقه دي انا نسيتها خالص من ساعه ما بدات اشوي الفراخ في الفرن بالطريقه دي. قصه تانية خالص. لقطه بقى ماكدانج كده. لازم تجربوا التريكس بتاعت البيكنج باودر، لازم.